ورجعنا لكم اعزائي المشاهدين بعد التذكير بوسائل التواصل الخاصه فينا اللي دائما نحب نقول لكم انه اكيد يسعدنا تواصلكم من خلالها. وصلنا الى قضيتنا الاولى والقراءه امام امواج التكنولوجيا. لم تعد القراءة تمثل ذلك الجزء المهم في حياة الفرد كما كانت سابقا، حينما أخذت حيزا كبيرا من وقت واهتمام الشباب كمنهل لكسب المعرفة وزيادة الرصيد الثقافي والمعلوماتي. أيضا طبعا مشاهدينا حنتحول في هذا الزمن الحاضر إلى أمر أو تحول إلى أمر هامشي لم يعد يجذب كثيرا من الأفراد نظرا للطفرة التكنولوجية وتعدد القنوات الفضائية التي أصبحت الأداة التي يستقي منها المتلقي ما يريد معرفته والغوص في أعماقه بناء على ميوله وتوجهاته. أيضا اليوم مشاهدينا سنتحدث عن قضية القراءة أمام أمواج التكنولوجيا مع ضيفتنا اللي انضمت إلينا بالاستديو دكتورة حنان أحمد سليم، أستاذ الإعلام بجامعة الملك سعود. حياك الله معنا. أهلا بيكي. هلا وسهلا فيكي دكتورة حنان. يعني التكنولوجيا كل ما طلعت ودائما نقول هالكلمة أنه لها إيجابيات ولها سلبيات. خلينا نتكلم في البداية دكتورة حنان عن أهم إيجابيات وسلبيات القراءة في وسط التكنولوجيا الحديثة. لو هنتكلم عن الإيجابيات هنلاقيها كتيرة. الحقيقة لأول مرة بنلاقي وسيلة بتوفر للشباب أو للناس عموما القراءة في جميع المجالات. يعني اللي عايز يقرأ في الفلك بيلاقي، في الطب، في الثقافة، في الدين، في الرياضة، في شتى المعلومات. صحيح. فالحقيقة دي لأول مرة بنلاقي حاجة وسيلة بتجمع كل تلك المعلومات. القارئ في الأول وفي الآخر هو محتاج إن هو يتعرض لوسيلة ياخد منها معلومات متنوعة وليست معلومة واحدة أو في مجال واحد. لو شفنا الكتاب طبعا شيء قيم جدا وجميل وكل حاجة، ولكن هو موضوع واحد، شيء محدد. ولكن التكنولوجيا طبعا من خلال شتى المجالات اللي احنا ممكن من خلال مواقع التواصل الاجتماعي، من خلال توسع المعرفة خلينا في نقول. كل صحيح. الموضوعات، في كل المجالات. لو شفنا القراءة من خلال التكنولوجيا هنلاقي ان هي وسعت مدارك للشباب. الشباب النهارده يعني لم يعد ابدا هم شباب الامس، او احنا نعتبر جيل مختلف. الشباب حاليا دلوقتي لا اصبح اكتر ثقافه واكتر فكرا واكتر عمقا في حاجات كتير. احنا ايامنا ما كانش فيه تلك التكنولوجيا المتقدمه بالشكل ده، فاحنا فعلا في فجوه بيننا وبينهم من الناحيه دي. ده لو احنا هنتكلم عليها بالشكل الايجابي. جميل جدا. طيب دكتورة حنان، يعني عصر التكنولوجيا وايضا المعلوماتيه فعلا مثل ما تفضلتي انه يعني ايجابيه كانت علينا، قدمت العديد من التسهيلات، ساعدت وساهمت ايضا في نشر العلم والعلوم وانخفض نسبه الاميه من خلال هذه التكنولوجيا او تطور التكنولوجيا. ولكن الا تعتقد انها اثرت سلبا ولو بشكل بسيط على القراءة وعلى قراءة الكتب والاطلاع أيضا؟ طبعا أثرت بشكل كبير جدا، لدرجة حضرتك لو رحتي المعرض في أي وقت يعني الواحد يزعل جدا. يكاد يكون اللي موجودين في المعرض طلاب العلم اللي هم داخلين عشان يشتروا الكتب العلمية، الكتب التعليمية، الكتب اللي هي مرتبطة بالمناهج بتاعتهم. صحيح. لكن بقية الموضوعات، الكتب التثقيفية في كل المجالات لا تكاد تكون يعني بشكل كبير موجودة على الأرفف في المعرض، نادرا لما حد بيفكر ان هو يتعامل معاها. من السلبيات الخطيرة جدا للقراءة من خلال التكنولوجيا استقاء الشباب للفكر المتطرف. دي أخطر الأمور اللي ممكن تكون عادت علينا من خلال التكنولوجيا. الأفكار المتطرفة بقى اللي هي بتدعو لنشر العنف ونشر الشائعات ونشر الفتن. صحيح. وطبعا وسائل التكنولوجيا ليس هناك مصادر مؤكدة للمعلومات. هي الخطورة في كده أن هناك ليس هناك مصادر أستطيع من خلالها أن أنا أتأكد من صدق إنه هذا الخبر أو هذا الموضوع موثوق منه 100%. لا نستطيع التأكد. ولكن الشباب دلوقتي محتاجين ان هم يدخلوا بشكل سريع جدا ياخد المعلومه ويطلع. يعني هو محتاجها بشكل سريع وبشكل مختصر ومعلومه موجزه جدا. الحاجه المهمه كمان في الاخبار او في المعلومات من خلال مواقع التواصل الاجتماعي السرعه الرهيبه، الفوريه في عرض المعلومات، واحنا كلنا محتاجين كده. صحيح. يعني احنا محتاجين الفوريه، ان احنا نفتح نلاقي الخبر بشكل سريع
بشكل متكامل. ويمكن اهم الاسباب اللي جعلت تويتر في المملكه العربيه السعوديه وفي معظم دول الخليج يحتل المركز الاول في التعرض هو الاختصار الشديد في تقديم المعلومه في 140 حرف. نستطيع ان احنا ناخد معلومه او خبر متكامل من خلال عده احرف. وطبعا الشباب في تلك المرحله هم الاختصار عندهم ده اهم شيء، يعني هم عايزين هو القاعده الاساسيه اللي ماشيين عايزينها سريعه جدا ومختصره جدا ويعني وبشكل سهل جدا. فطبعا تويتر ومواقع التواصل بتوفر لهم كل الكلام ده. طبعا بالاضافه ما نقدرش نتجاهل دلوقتي القنوات الفضائيه بشكل عام والقنوات الاخباريه على وجه الخصوص في توافر المعلومات. صحيح. لا نستطيع ابدا مهما اتكلمنا عن وسائل الاعلام الجديد والتكنولوجيا لا نستطيع ان احنا نغفل اهميه القنوات الاخباريه. لها دور خطير جدا في تشكيل الراي العام العربي. صحيح. من اخر بحث عملت بحث بعنوان دور قناتي الجزيره العربيه وقناه الCBC الاخباريتين في تشكيل معارف واراء الراي العام العربي نحو احداث ثوره 30 يونيو وفض اعتصامي الرابعه والنهضه. طبعا كل البحث كان بيدور حوالين القنوات الاخباريه وخاصه قناه الجزيره وقناه الCBC الاخباريه عندنا. كنت بقارن بين قناه عربيه وقناه مصريه وكيف يمكن ان يكون لهم دور في تشكيل الراي العام العربي تجاه احداث طبعا ثوره 30 يونيو. بالفعل كان لهم دور خطير جدا. وكانت في علاقه بين ادراك المشاهدين باحداث الثوره واسبابها وتداعياتها والنتائج المترتبه عليها وكل ما ترتب على الثوره من خلال مشاهدتهم لتلك القناتين الاخباريتين. طبعا مع الفارق في التوجهات، لاني انا اخترت قناتين مختلفتين عشان احاول ان انا اعمل مقارنه. صحيح. فبشكل او باخر القنوات الاخباريه ما زالت مهمه جدا وبتحتل مركز الصداره لدى الراي العام العربي في تشكيل الافكار وفي نشر المعرفه، وخاصه القنوات التي تمتلك الحرفيه والمهنيه والتي تستطيع ان هي تنشر المعلومات بشكل مصداقيه. الاهم شيء وعندها المصداقيه. والله المصداقيه ما عادتش الشرط، هي المهنيه والاحترافيه والقدره على العرض والقدره على السرعه، هي اللي بتصدرها في المراتب الاولى. طيب دكتوره حنان، خلينا نتكلم عن نقطه يعني حضرتك ممكن تكوني اثرتيها بشكل مبطن في حوارك، اللي هو في البعض بيلجأ الى القراءه التقليديه سواء من كتب او صحف ورقيه للاطلاع على الاخبار، ويؤيد هذا الموضوع، مو حاب ان هو يتجه سواء الى قنوات فضائيه او ايضا الى وسائل التكنولوجيا، انه انا ادخل اشوف هذه المعلومه او هذا الخبر صحيح ولا مو صحيح. ايش تعليقك على هذا الموضوع؟ هل فعلا لا زال يتواجد هذه الفئه اللي هي بتتبع هذه القراءه التقليديه ولا اصبحت تكاد معدومه؟ والله الفئه ديت دلوقتي هي نادره جدا، عشان اكون صريحه جدا معاكي. هو محتاج ان انت تديله المجله في ايديه او الجريده في ايده. صحيح. لكن ان هو يطلع ويروح ويدور ويشتري زي ما احنا كنا بنعمل لما كنا في الجامعه. صحيح. وبندور، لا. يمكن هي دي احد الاسباب اللي جعلت الشباب يتجه الى التكنولوجيا او للقنوات الاخباريه، ان هو هيدور على الجريده، طب ممكن يلاقيها ممكن ما يلاقيهاش، طب النهارده هيلاقيها فين، طب هيبعت حد يشتريها له. صح. وعايزه اقول لك كمان ان احنا في الجامعه بنوفرها للطالبات، يعني هي موجوده بالفعل، يعني هي فاضل ان انا اديها لها في ايديها واقول لها خدي اقري، يعني هو ده الفرق، هو ده الفاضل. لكن طبعا هم حابين طبعا الموبايل معاهم في كل الحاجات متوفره معاهم، فهو بيغنيهم عن كل شيء. اكيد. طب نقدر نقول مثلا انه اصبحت التكنولوجيا او تطور التكنولوجيا خطرا على القراءه التقليديه دكتوره حنان؟ والله مش هنقول خطر، لانه هو ما زال الى اليوم هناك فئات معينه هي ما زالت بتحتفظ بالجريده وبالكتاب. تلك الفئات هي الاكبر سنا، يمكن الشريحه اللي احنا منها او كده، يمكن انا اكبر من حضراتكم، فاحنا ما زلنا بنحتفظ بتلك الوسيله في القراءه. طبعا بالاضافه الى الجيل الاكبر مننا اللي هم انا واحده من الناس، انا احب القراءه، يعني انا جالسه اقول لها لمنى يعني قبل الهوا بعد انه استمتع في القراءه، يعني لما انا اشتري كتاب مثلا، الكتب طبعا مختلفة. انا عايزه يعني احس الانترنت مثلا، او اذا ابي معلومه من خلال مثلا الانترنت الاقي انه ارهق بصريا، يعني نظري وكمرور سريع اكثر يا مسجلين. صحيح. صح. لكن لما مثلا غير لما انت تقراي كتاب تستمتعي فيه، يعني حتى الصحف طبعا. انا عايزه اقول لحضرتك حاجه مهمه جدا. انا لما درست في المانيا، قعدت في المانيا فتره، طبعا المانيا قمه التمدن والصناعه والفكر والحريه وكل الحاجات دي. في المانيا هناك على الرغم ان هم بيحبوا العمل جدا ومنضبطين جدا وكل حاجه بوقت وكل حاجه بميعاد، لكن اول ما يركبوا المترو على طول كل واحد في ايده كتاب.
على طول في كل مكان. صحيح. ليه بقى؟ هم بيحاولوا يستفيدوا باي وقت، بالوقت لو هيقعد في المترو 10 دقائق، لو هيقعد ربع ساعه. جميل. فبيستخدم الكتاب معاه في كل حته. لكن في وقت العمل خلاص، وقت العمل هو بداخل العمل. في خارج العمل فالقراءه عندهم. فاحنا لما نشوف بلد زي المانيا بكل التحضر اللي هي موجوده فيها، بكل التكنولوجيا اللي موجوده، صحيح. اكيد عندها نفس المواقع ونفس الشات ونفس أكيد. المدونات أكيد. وكل الحاجات، ولكنها الى اليوم ما زالت الكتاب عندهم شيء مهم جدا وما افتقدوه زي ما للاسف. ولكن يبدو ان شبابنا في المجتمعات العربيه اتاثر جدا بالتكنولوجيا لدرجه ان هو يعني افقدته اهميه الكتاب واهميه القراءه. زي ما تفضلتي دحين يعني من الجوال، من خلال الجوال. يعني انا بشوف البعض مثلا بيستخدموا جوالهم وهم ماشيين، تلاقي مثلا يضرب بعمود من جد منى. صح. يعني هم تحولوا قدامي. على فكره هم اصبحوا جيل الكتروني، هم جيل الكتروني بالفعل. يعني دلوقتي الطالبه في الجامعه هي متزوجه وعندها اطفال، فهي طول الوقت قاعده مع اولادها الصغيرين ماسكه التاب او ماسكه الموبايل، وعلى طول بتتصفح الاخبار والمعلومات بشكل الكتروني. هيطلع الجيل ده كله كده. صحيح هيتاثر جدا. طيب دكتوره حنان، هذا الجيل يعني الاطفال، هل تعودهم على القراءة، ولا إذا إحنا شفنا أنه عندهم ميول القراءة خاصة في مرحلة المراهقة، هل بيرجع هذا السبب إلى أنه الأهل بيبدوا يعودوا ويغرسوا داخل أولادهم امسك الكتاب، اقرأ من الكتاب، اقرأ قصة لما بيكونوا صغار، أو أنا أبدأ أقرأ للطفل أو الطفلة قصة؟ هل هذه السلوكيات بتعود الأبناء والبنات على القراءة في المستقبل وعدم فقدان ثمانة هذا الكتاب وأهمية الكتاب في حياتنا؟ اللي حضرتك بتقوليه ده بالفعل هو ده اللي بيحصل بالفعل. واحنا صغيرين كانت ماما وبابا الله يرحمهم كانوا بيجيبوا لنا الروايات الصغيره وسندريلا وعارفه والالغاز وكل الحاجات الصغيره. اتعودنا من واحنا صغيرين ان احنا نقرا، وكنا بنبدا بالقصص الصغيره اللي هي فيها عارفه الاشياء اللي هي بتشد الاطفال واللي تخليهم ان هم يحبوا يقروا. من هنا كانت البدايه ان احنا تعاملنا مع الاشياء الورقيه، مع الاشياء المطبوعه، حبيناها من كده. لكن دلوقتي انا بلاقي بعض الاطفال الصغيرين في الجامعه مع امهاتهم الطالبات، هي جايبه بنتها معاها التاب. يعني هي البنت الصغيره خلاص هي متعوده تكون لما هي من دلوقتي عندها سنتين ثلاثه عماله تتصفح الاخبار من التاب واللعب واحسن من الكبار دكتوره حنان. طبعا. وفعلا هم هيطلعوا الجيل الصغير ده هيطلع يمتلك من التكنولوجيا يعني كم كبير جدا. احنا مش هنقدر نلحقهم. صحيح. فطبعا هم من البدايه اتعودوا على كده. بعد كده كيف ان انت تجيبي لها كتب او توديها معرض وتقولي لها تعالي؟ كيف؟ صح. لا خلاص هي اتعودت. حتى طالباتنا في الجامعه خلاص هم عايزين كل حاجه بشكل الكتروني. لما اديها اي شيء ورقي تقول لي يا دكتوره ما فيش نسخه منه الكترونيه. اقول لها اتعودي على ان انت تفتحي الكتاب، تقولي معلش لو عندك نسخه الكترونيه، وبضطر استجابه لرغبتهم بضطر ان انا ابعت لهم نسخ الكترونيه. فده معناها ان الجانب المطبوع يعني لا يلقى اهتمام ابدا عند الطلاب والطالبات او الشباب عموما. وعلى فكره يعني الجانب ده يعني في الدول الغربيه وبعض الدول في امريكا دلوقتي ابتدوا فعلا الاتجاه ده. ابتدت معظم الصحف المطبوعه تغلق ويحل مكانها للصحف الالكترونيه، لان هم اكتشفوا فعلا ان هم بيهدروا التوجهات اكثر على الالكترونيك جورناليزم. لان المطبوع اكتشف ان هم بيهلكوا فلوس كتير وطباعه واوراق واخبار وما بتتباعش ومفيش مردود من المطبوعات. فابتدوا دلوقتي يغلقوا بعض الصحف الورقيه ويكون لها مواقع على الانترنت بدل ما تكون الكترونيه ورقيه بحت بشكل كامل. وفعلا في كثير من مثلا الشباب او الفتيات مثلا تقول لك ليش انا اشتري كتاب مثلا واخسر اموال؟ لا، ما انا ممكن انا اقرا هذا الكتاب على الانترنت. ده مش كتاب واحد، ده كتب متنوعه في المجال اللي هي عايزاه. فليه تروح تشتري كتاب محدد وهي هناك امكانيه عندها في متنوع من الكتب في مجال واحد؟ لو هي دورت هيطلع لها عشرات الكتب في كل المجالات اللي هي عايزاها. فطبعا يعني مشكله القراءه زي ما احنا بنقول احنا محتاجين انها تبقى من البدايه بقى من واحنا صغيرين. صح. يعني لازم نوعي ابنائنا وبناتنا باهميه القراءه، وابدا معاهم بالحاجات اللي فيها جذبيه، الحاجات اللي فيها صور فيها حواديت. صحيح. طيب دكتورة حنان، يعني قبل ما يداهمنا الوقت في هذه المحطة، يعني في هذه الثورة المعلوماتية وعصر التكنولوجيا أيضا، ما هي النصائح اللي ممكن أنت تقدميها للأسرة وللمدرسة؟ يعني كيف نستطيع أن نعزز مثلا حب القراءة والاطلاع من خلال الكتب والصحف الورقية
اوكي، ممكن انه احنا نستخدم مثلا الانترنت، ممكن هذه تطور التكنولوجيا، ولكن لابد من نكرس مثلا لو وقت بسيط للقراءة والاطلاع ونعزز هذا الشيء في أطفالنا. انا عايزه اقول لحضرتك حاجه، هو يجب ان احنا لا نهتم بجانب ونغفل الاخر، بمعنى انها كلها منظومه متكامله مع بعضها. بمعنى ان الاهتمام لابد ان هو يكون متكامل، بمعنى ان الاسره تهتم، المدرسه تهتم، الجامعه تهتم، ولا يكون الاهتمام في جانب واحد. الطفل او الشاب في المدرسه والجامعه عندما يشعر ان هناك تكامل في التركيز على نقطه معينه فيهتم بيها، لكن مش معقول طول الوقت البيت او الاسره هتتكلم في اهميه القراءه واهميه الكتاب، وهو يروح الجامعه يلاقي في توجه اخر وفي فكر اخر. والبنت في المدرسه برضو ما تلاقيش حد يوجهها. فلابد ان الاهتمام يكون على مستوى كل المؤسسات كلها، وليس الاسره لوحدها، الاسره والجامعه والمدرسه. لو كلهم اشاروا الى اهميه القراءه واهميه الكتاب واهميه المجله من خلال ندوه بسيطه في المدرسه، ندوه صحيح. بسيطه في الجامعه، يعني اثارات بسيطه هي بتعزز هذا المفهوم اكيد. طبعا. صحيح. حتى لان حضرتك المعلومه عشان يتم استيعابها بشكل كامل لابد ان هي تعرض بشكل متكامل. صحيح. يسمعوها في البيت ويسمعوها في المدرسه ويشوفوها في الجامعه، ويشوفوها ايضا من خلال البرامج، من خلال برنامج جميل زي اللي احنا بنتكلم فيه عن اهميه القراءه، فبالتالي تجي لهم المعلومه بشكل متكامل فيدركوا فعلا اهميه القراءه واهميه الموضوع. لدينا مشاركة أيضا في هذا الموضوع مشاهدينا. تحتفل المراكز والجمعيات التي تسعى لنشر الثقافة والقراءة في أنحاء العالم، مسقت الورقة، في أنحاء العالم باليوم العالمي للكتاب وحقوق النشر والتأليف أيضا، الذي يصادف سنويا في 23 من شهر إبريل. لنتعرف أكثر عن هذا الموضوع انضمت لنا عبر الهاتف الدكتورة ازدهار منصور محمد جمال الحريري، أستاذ مساعد بجامعة الملك فيصل قسم اللغة الإنجليزية ورئيسة الجمعية السعودية للقراءة. أسعد الله مسائك دكتورة ازدهار. هلا وسهلا فيكي. اهلا، مساء الخير. يا هلا عفوا بس تعديل، جامعة الدمام. جامعة الدمام. دكتورة ازدهار، لو تكرمتي يعني حدثينا عن هذا الملتقى وأهدافه والفعاليات أيضا المصاحبة لهذا الملتقى، ملتقى التربية والإبداع لعام 2015. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا بالنسبة للملتقى، هذه تقريبا السنة 18 للملتقى. الملتقى هو سنوي ويقام من أجل خدمة المجتمع، وهو عبارة عن معلمات يدربن معلمات أخريات. ما شاء الله. يحضر لنا معلمات، يحضر لنا أمهات، يحضر لنا حديثي التخرج من الجامعات. يهدف تطوير الذات والورش العمل والمحاضرات التربوية. والسنة هذه تزامن مع يوم الكتاب العالمي، لأن احنا نؤمن بأن هناك يوم عالمي للكتاب، كل يوم لا بد أن يكون يوم للكتاب. صحيح صحيح. فلا بد أن نقرأ، ولكن ربما حدد هذا اليوم للاحتفال بالكتاب. جميل جدا. دكتورة ازدهار، يعني اليوم 23 أبريل يصادف احتفال اليوم العالمي للكتاب وحقوق النشر أيضا والتأليف، ماذا تحبي أن توجهي أو تقولي رسالة بمناسبة هذا اليوم العالمي للكتاب؟ أول شيء أنا أحب أوجه نصيحة لجميع الشباب والشابات بالقراءة، لأن إحنا أول أمر في الإسلام عندنا القراءة. صحيح. والكتاب مهم جدا، والكتاب أكيد. له متعة تختلف تماما عن القراءة من الأجهزة الإلكترونية. صحيح. يستطيع الإنسان أن يعيش جو الكتاب، يستطيع الإنسان أن ينعزل عن العالم، يستطيع أن يسافر، يستطيع أن يتعلم الكثير والكثير من الأشياء. صحيح. وهذه متعة لا يعرفها ولا يتذوق حلاوتها إلا من عرف الكتاب وأحب الكتاب. صحيح. فقد قيل أنه خير زمان في الجليس كتابه، خير جليس في الزمان كتابه. فعلا، لأنه هو يعلمنا، وطبعا أفضل كتاب اللي هو كتاب الله سبحانه وتعالى القرآن الكريم. ونحن نشجع وندعم جميع الكاتبات السعوديات للاستمرار في الكتابة ولبداية الكتابة لمن هم مبتدئات، لأن فعلا نحتاج المزيد والمزيد من أكيد أكيد على جميع المراحل وجميع السنوات وجميع التخصصات.
عندنا النشاط الآخر اللي هو في الفصل الأول اللي هو مهرجان الكتاب. مهرجان الكتاب نستضيف كاتبات سعوديات. جميل. أغلبهن كانوا مبتدئات، وبعد أن نستضيفهن وندعمهن معنويا ونعطيهن من الخبرات وكذا يستطعن أن ينشر. جميل جدا. ففعلا هذا شيء جميل ويثلج الصدر، وإن شاء الله يعني نسأل الله تعالى أن يكون هذا يعني لأجر من الله سبحانه وتعالى. إن شاء الله. بإذن الله تعالى. ألف خير، يعني إن شاء الله ربي يجعلها في ميزان حسناتكم أيضا، يا الله يعطيكم ألف عافية، أتمنى لكم كل التوفيق في تطوير الذات. كلمة أخيرة دكتورة ازدهار، ماذا ودك توجهي من خلال هذا البرنامج؟ جالسين نتكلم على أهمية القراءة وعصر التكنولوجيا. أنا ودي أقول الشيء اللي تعلمته في الولايات المتحدة الأمريكية عندما قالوا لي عند ابني، يعني عندما كان ابني الصغير، الابن الأول كان صغيرا جدا. الله يسلمك. الآن هو رجل ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الرحمن، ربي يخليك. فكانوا يقولوا لي اقرأي له يوميا حتى لو كنت متعبة. فأنا أوصي كل الأمهات اقرأي مبكرا، يصبح الطفل قارئ، يصبح يحب الكتاب، تصبح هواية، يصبح يوفر من نقوده ليقتني الكتاب. وهذا مهم جدا لأنها إحنا نبغاها تصير عادة يومية. صح. صحيح صحيح أكيد. هو غذاء الروح. الله يعطيكي ألف عافية. شكرا لك على المشاركة دكتورة ازدهار منصور محمد جمال الحريري، أستاذ مساعد بجامعة الدمام قسم اللغة الإنجليزية ورئيسة الجمعية السعودية للقراءة. شكرا جزيلا لك دكتورة ازدهار. شكرا لك. عودة أكيد لك دكتورة حنان مرة ثانية. يعني الدكتورة ازدهار قالت كلمة مهمة جدا اللي هي متعة مسك هذا الكتاب وتحسس أوراقه والسفر معاه في خيال آخر وفي هذا الموضوع الذي تحكيه سطور هذا الكتاب. هل التكنولوجيا راح تقضي على هذه المتعة أو ممكن أنه هي تحل مكان هذه المتعة الجميلة في هذه الصفحات والأوراق من الكتب؟ لا أعتقد أنها ممكن تنهي الكتاب. احنا تعودنا دايما أن كل وسيلة إعلامية لا تلغي الوسيلة اللي قبليها. يعني في الأول الراديو أو الإذاعة، بعد كده التلفزيون بكل قنواته وكل الإبهار والأشياء الجميلة اللي احنا يعني كل الإبهار والتعددية والقنوات وكل الحاجات دي، ولكنها لم تلغي الإذاعة إلى اليوم. فعشان كده أيضا يعني التكنولوجيا مهما كانت ومهما وفرت للشباب أو للناس القراءة في جميع المجالات، ولكن سيظل الكتاب له سحره الخاص وسيظل الوسيلة الفريدة في التأكد من صدق المعلومة. يعني هو لما كل ما بيكون المرجع موجود معايا أنا بستطيع أن أثق في تلك الكلام، يعني المعلومات موثقة بشكل موجود. ويمكن دي الوسيلة التي لا تتوفر أبدا في أي وسيلة إعلامية أخرى مهما وفرت التكنولوجيا المعلومات. صحيح. لأن الكتاب بيديني المعلومة بشكل موثق، ببقى عارفة مين الكاتب ومكان النشر والكلام اللي بيقوله. صحيح. ولكن التكنولوجيا احنا مهما خدنا منها معلومات ولكن طول الوقت في حالة شك وريبة. احنا غير متأكدين، ونبدأ ندخل مواقع أخرى عشان نتأكد من صحة المعلومة. وممكن نفقد وقت طويل حتى نتأكد من مصداقية المعلومات. صحيح. فعشان كده الكتاب أبدا لا يفقد بريقه أبدا، وسيظل له سحر خاص كده وله أهمية خاصة. وإن شاء الله احنا يعني، وأنا وعدكم إن احنا من خلال الكلية عندي ومن خلال قسم الإعلام إن احنا قريبا نعمل ندوة نشجع فيها طالباتنا على القراءة. جميل. وحب الاطلاع والرجوع إلى الكتاب. أكيد. يعني دكتور حنان ما نقدر ننكر يعني إنه القراءة أحد الركائز الرئيسية التي تقوم عليها الثقافة الإنسانية، العلم. صح. أيضا طبعا. ولكن نحط بعد في اعتبارنا أن هنالك العديد من السلبيات أيضا من التكنولوجيا كوسائل التواصل الاجتماعي. مثل ما تفضلتي يعني الكتاب يكون المعلومات مصداقية، حتى الإحصائيات بتكون مضبوطة، عارفة مين الكاتب. طبعا. وأيضا من صدق هذه المعلومات. ولكن طبعا. من سلبيات أيضا التكنولوجيا اللي هو وسائل التواصل الاجتماعي، يعني اللي يقول لك مثلا سواء مثلا علاجات معينه للبشره، اشاعات طبعا، وللاسف بعض الفضائح الكاذبه اللي مثلا البعض بيستغل وسائل التواصل الاجتماعي. صح. وتطور التكنولوجيا بالاساءه لاشخاص شرفاء. احنا يعني شوفي حضرتك، احنا نتمنى ان في عالمنا العربي ان شبابنا ينتقوا المعلومات المفيده
ويبتعدوا عن كل ما هو ضار، لان اي وسيله وارد انها يكون فيها السلبي والايجابي. أكيد. احنا محتاجين ناخد منه كل ما هو ايجابي في مجال البحث العلمي، في مجال شغلنا، في مجال تجويد المهنه بتاعتنا، في المجال المعرفي، ونبتعد عن السلبيات، ونبتعد عن الشائعات والاخبار المغلوطه، ونبتعد عن الاخبار المحرضه على العنف والتي تنشر الفتن والمؤامرات. يعني احنا عايزين، خلي بال حضرتك، كل ده ممكن ينشئ جيل عنيف، جيل بيحمل بداخله الكراهيه. صحيح. يعني لو بتكرار تعرضه لتلك الاخبار السلبيه والاخبار العنيفه، من الممكن، شوفي حضرتك، هو هنا بقى التاثير مش هيبقى عليهم كلهم بشكل واحد، ولكن التاثير السلبي هيكون عند الشباب بالدرجه الاولى اللي لديهم استعداد للكراهيه، او اللي هم تكوينهم من البدايه هم عندهم تلك الجزئيه، فهم دول اللي التاثير هيقع عليهم بشكل سلبي. لكن طبعا الشباب اللي نشأوا نشأة دينيه كويسه، اللي ناشئين نشأة طبيعيه سويه، كل السلبيات اللي موجودة من خلال وسائل التكنولوجيا وأي معلومات لن تؤثر عليهم أبدا. يعني إقامة مثل هذه الملتقيات والمؤتمرات ومعرض الكتاب أيضا، هل تعتقدي أنه ممكن أن تساهم ولو بشكل بسيط إلى أهمية القراءة وتوجه فعلا الشباب والفتيات؟ ما بأقول مثلا الكبار، لأن مثل ما تفضلتي دكتورة حنان، لما يكون واحد ناضج، يعني أنا أقصد الكبار هم فترة النضوج، يعني كرجل مثلا فوق ال 35 سنة أو سيدة، ولكن الشباب والفتيات هل ممكن أن يتوجهوا من خلال هذه الملتقيات والمنتديات إلى القراءة؟ والله القراءة. فعلا أنا يعني في معرض الرياض للكتاب أنا كنت سعيدة جدا لما شفت أسر كلهم في المعرض، يعني عائلات بالكامل، يعني اب وام واولادهم في المعرض. كنت في منتهى السعاده ان فعلا الى اليوم الاب والام بيصطحب اولاده معاه وبياخدهم للمعرد في جوله من هذا النوع. في جوله، وبيعرض عليهم كتب معينه واختاري. فانا كنت واقفه سعيده جدا. عارفه هي دي البدايه، يعني هي دي فعلا الطريقه المثلى اللي فعلا نخلي بناتنا واولادنا ان هم يحبوا بقى الكتاب، وان احنا ناخدهم في معارض. بعد المعرض ممكن نخرج اوديهم اكافئهم بقى على انهم يعني اختاروا كم كتاب فاكافئهم. عارفه الحاجات دي كلها ممكن تشجع ولادنا وبناتنا على ان هم يحبوا القراءه. طبعا بالاضافه الى المنتديات بقى، المنتديات المتنوعه زي ما بقول لحضرتك، لو في الجامعه لو في المدرسه، دي كلها برضو بتلفت الانتباه الى اهميه القراءه الحقيقه. يعني فيعني لو كل ده موجود بشكل متكامل اكيد هيحبوا القراءه. إذا نقدر نقول إنه الأسرة بتلعب دور في هذا الموضوع بالتأكيد، يعني طبعا الأسرة هي تأسيس أو غرس حب القراءة للأطفال. شوفي، الأسرة هي الجماعة المرجعية الأولى للإنسان. جماعته المرجعية الأولى هي اللي بيرجع لها في كل حاجة، بداية من الطريقة اللي بيتكلم بيها، اللي بيلبس بيها، اللي بيتعامل بيها مع الآخرين، طريقته في التفكير، طريقته في اختيار المهنة، طريقته في اختيار المصداقية بياخذها من كل الأسرة. حاجة. صحيح. كل حاجة. صحيح. فالبدايات لو احنا عايزين يعني ننصح بناتنا او اللي هم يبقوا امهات المستقبل ان شاء الله، نقول لهم خلي بالكم من اولادكم، خلي بالكم، لان الاسره هي الجماعه المرجعيه الاولى التي يستقي منها الفرد افكاره، اهتماماته، مبادئه، قيمه. فلا بد من التركيز على الاسره بالدرجه الاولى. جميل جدا. دكتورة حنان، تكلمنا تحت الهواء في نقطة مهمة جدا، يعني فعليا لفتي انتباهنا لها، انه قلتي لي عبارة جميلة جدا، انه كل مواطن اصبح صحفي من خلال الأحداث اللي بتحصل من حوالينا. يعني إن كان خلينا نستقرب الأحداث، يعني كان عندنا موجات غبار في الرياض وفي مناطق أخرى في المملكة العربية السعودية، كنا بنشوف فعليا من يعني أشخاص عاديين على السوشيال ميديا بينزلوا هذه المواقع، بينزلوا موجات الغبار، بيصوروها فيديو، بيصوروها صور، وبينزلوها. بتبدأ تستاق هذه الصحف الإلكترونية هذه الصور وبتبني عليها أخبار واقعية من الواقع. إيش تعليقك على هذه النقطة تحديدا؟ شوفي، هقول لحضرتك على حاجه مهمه جدا. الافراد دلوقتي او اي حد يستطيع ان هو يبقى صحفي. توافر الكاميرا في الموبايل كانت الخطوه الاولانيه الاولى لتحول اي مواطن ان يكون صحفي بالدرجه الاولى. مجرد ان كاميرا الموبايل، لان طبعا بشكل سهل هي الكاميرا موجوده معايا طول الوقت. صحيح. ففي جميع الحالات بشكل سهل جدا هطلع الموبايل واصور. قبل كده كانت الكاميرا منفصله عن الموبايل، فكنا الكاميرا بناخدها واحنا رايحين رحله، واحنا طالعين في اي مكان. يعني كنا بنستعد وبناخد الكاميرا في الموقف او في الميتنج اللي هي بتستدعي التصوير. لكن حاليا بتوافر الكاميرا في الموبايل اتاح للفرد امكانيه التصوير وفي اي وقت وفي اي لحظه.
اهم شيء في المواطن الصحفي ان هو يمتلك القدره على تصوير الحدث بحيث انه لا تستطيع الوسيله الاعلاميه الوصول لتلك الحدث، لشيء مهم جدا ان هو اللي موجود. صحيح. هو اللي موجود في هذا فجائيه الحدث كمان. فجائيه الحدث. صحيح. اي وسيله اعلاميه او اي قناه اخباريه مهما كانت تمتلك كل الامكانيات اللي في العالم لا تستطيع ان تنشر مراسليها في كل شوارع العالم، او في 24 ساعه على 24 ساعه، بيكون من الصعب تستطيع. جدا. صحيح. لا تستطيع. هي ممكن تنشر مراسليها في العواصم، في الاماكن المشهوره، في بعض الاماكن، ولكن في كل شارع، في كل حاره هتحط صحفي، من الصعب جدا. هو ده اللي صعب. هو هنا بقى صحافه المواطن بتقوم بهذا الدور. دلوقتي من خلال البلكونه، من خلال النافذه اللي عندي، يستطيع اي مواطن لو في اي حادث عنده يستطيع ان هو يلتقط هذا الحادث ويدعو من خلال مواقع التواصل الاجتماعي، من خلال الاعلام الجديد بتلتقطه القنوات الاخباريه. الموضوع خطير ومهم جدا لدرجه ان القنوات الاخباريه ابتدت تطلب من المواطنين ان هم يشاركوها الاحداث من خلال زي خدمه شارك وجميع الخدمات اللي اطلقتها كبرى القنوات الاخباريه التي تشجع المواطن على انه لو عنده احداث معينه، لو عنده مقاطع معينه، لو عنده صور معينه، فده معناها ان القنوات الاخباريه بكل قدرتها وبكل الامكانيات اللي موجوده عندها بتعطي اهتمام كبير جدا لرؤيه الفرد، بتعطي اهتمام لتصويره، للقدرات الاعلاميه اللي عنده، لابداعاته، لانها تتاكد جيدا من ان الافراد يستطيعون تصوير الاشياء التي لا تستطيع هي الوصول اليها. صحيح. لا لسبب لانها لا تمتلك انها تبعت مراسلين او مصورين لهذا الحي او هذا الشارع في هذا المكان اللي فيه تلك الحادثه. صحيح. فلذلك بنلاقي ان القنوات الفضائيه بشكل عام والقنوات الاخباريه بشكل خاص بنلاقي ان في جزء عندها بتعتمد على مساهمات المواطنين من خلال المقاطع اللي هم صوروها، من خلال الفيديوهات اللي هم عملوها، بعض الصور، بعض التويتات بتاعتهم. فده معناها ان المواطن الصحفي اصبح له تواجد من خلال الاعلام الجديد بشكل او باخر، لدرجه ان الصحف دلوقتي بتنقل عن صحافه المواطن. يعني الصحف الالكترونيه من خلال الاعلام الجديد بتقول لك صحافه المواطن بتعلن عن حاجه معينه او بتقول حاجه معينه وبتعرض اللقطات وبتعرض الصور اللي عملها المواطنين. فده شيء خطير جدا انه اصبح المواطن دلوقتي بيشارك في صناعه الحدث وليس متلقي. احنا قبل كده، قبل الاعلام الجديد، احنا كنا متلقيين سلبيين. احنا طول الوقت بنتلقى الاخبار ونتلقى المعلومات، لكن بعد الامكانيات اللي وفرتها التكنولوجيا دلوقتي احنا اصبحنا صناع للاخبار، صناع للحدث من خلال التصوير والمقاطع اللي احنا نستطيع ان احنا نرفعها ونبعتها بقى لاصدقائنا واهلنا وزمايلنا. وفي ناس اصبحت بتجد طرق رائجه في انها تروج لتلك المقاطع على اليوتيوب وللقنوات الاخباريه، فاصبحت ايضا يعني وسيله للتربح ان هي تشارك بالابداعات بتاعتها، وبالتالي ممكن ان تعزز موهبه شخص معين مثلا عنده هذه الموهبه، مثلا طريقه تصويره، او ممكن ايضا تعطيه الثقه من خلال بالتأكيد. مثلا مشاركته بهذه الاخبار. لدينا اتصال دكتوره حنان، اعتذر. الدكتور ابراهيم الداوود، وكيل عماده البحث العلمي بجامعه الملك سعود. اسعد الله مساءك دكتور ابراهيم. اهلا وسهلا. يا هلا ومرحبا دكتور ابراهيم. في ظل الثوره المعلوماتيه وايضا تطور التكنولوجيا، كيف نستطيع برايك ان نعزز ونشجع على حب القراءه؟ اولا بسم الله الرحمن الرحيم، شاكر لكم تحت الفرصه، وارحب بك وبضيفتك الكريمه وبجميع المشاهدين للقناه الاولى السعوديه. حياك. الحقيقه ان موضوع القراءه هو موضوع متجدد وهو قديم ايضا، ليس صحيح، ويحتاج دائما الى ان يطرح ويناقش، خاصه في ظل تغيرات متسارعه. صحيح. كنا يعني دائما نقول ان القراءه هي وعاء المعرفه، وهذه قاعده دائما ننطلق منها، وان لا تحدث المعرفه ولا يعني تطوير الذات وحتى بالجوانب فضلا عن الجوانب العلميه والتعليميه. كل الجهود التي تقام لتشجيع القراءه الحقيقه انها جهود جيده، ولكننا نامل دائما يعني بالمزيد منها. التقنيات الحديثه انا اتصور انها ساعدت كثيرا على مزيد من الاطلاع ومزيد من القراءه.
وليست القراءة فقط يعني في مفهومها الضيق هو أنك يعني تفتح كتابا ورقيا صحيح. وتقرأ منه، ولكن ممكن استخدام التقنية في هذا الجانب، بمعنى أن القراءة تحدث بأي طريقة، سواء عن طريق الكتاب التقليدي أو حتى عن طريق الكتاب الإلكتروني وعن طريق التقنية. وهذا الذي دائما ننادي به في تعليمنا حتى، وهو التحول إلى يعني التقنية واستخدامها، لأنها هي في جانب يعني محفز ومشجع، وأيضا يعني يجذب طلابنا. يعني دكتور ابراهيم يشجع التقنيه تطور، يعني تشجع دكتور ابراهيم تطور التقنيه، يعني مثل ما تفضلت هو قراءه، صحيح كلامك، يعني سواء مثلا من كتاب ام من يعني الوسائل الالكترونيه الحديثه بالتاكيد. الامر نعم، الامر المهم هو كيف يتجه الناس للقراءه. مؤشرات كثيره واضحه على ان الناس يعني ان لا نكون محبطين ايضا، وبعض الدراسات التي تقول ان اللسان العربي لا يقرا وما الى ذلك، انا اقول لا، في هنالك اناس ونسبه لا باس بها تقرا وتطلع، سواء بغض النظر عن الهدف، سواء كان طالب يدرس، سواء كان طالب دراسات عليا، سواء كان باحث، سواء كان مثقف، سواء كان كاتب، ايا كان الهدف، او حتى يعني زي ما يقولون للاستمتاع ولاحداث متعه، لانها واحده من الاهداف. ساعطي مؤشر واحد ويمكن ان ايضا ان نقيس عليه حتى نكون متفائلين. تفضل. مع المعرض الرياض الدولي اللي يقيم قبل فتره، يعني الناس تشتكي من امر، وهو الزحام الشديد، واحيانا دليل على ماذا؟ دليل على الناس تتجه او هي مقبله على الكتاب، وتحتاج فقط تنظيم فعاليات اكثر حتى تعطي نتائج اكبر. معظم حالات يعني حالات التقهقر او حتى حالات الجهل هي ناتجه عن عدم الاطلاع، وكما قلنا ونكرر دائما انه لا يمكن للانسان ان يطور من قدراته وان ينجح في حياته التعليميه والعلميه والعمليه وحتى الثقافيه دون ان يطلع ودون ان يقرا. صحيح. لكن المهم على كل الجهات المعنيه وحتى الافراد ان يهيئوا السبل لمزيد من يعني من الفعاليات ومزيد من الانشطه التي تسهم في التشجيع. امر مهم ايضا، نقطه مهمه اريد ان اؤكد عليها، وهي ان القراءه مثل كثير من الامور تحتاج الى الممارسه حتى نتعود عليها ونصبح متعودين. مجتمعات كثيره نزورها دائما نجد الناس تقرا في القطار وفي المطار وعند الطبيب وفي كل مكان، هم يفتحون هذه الكتب سواء كانت ورقيه او الكترونيه ويقرؤون. لماذا؟ لان فقط هو يعني عامل مهم وحاسم في هذا هي عمليه التنشئه. دكتور ابراهيم لو تكرمت، التنشئه مثل ما تفضلت، يعني دحين جالس تقول التنشئه، نصيحه اخيره لكل اسره لكي تعزز وتغرس ثقافه او حب القراءه لاطفالها، ماذا تقول لهم؟ ما هي النصيحه التي توجهها لهم من خلال حياتنا؟ هنالك عده اشياء يمكن يعني ان نسوقها في هذا المجال، وهو ان الاب والام يعني ايضا يتيحون للابناء فرص كثيره لعمليه القراءه، يعني على سبيل المثال تامين الكتب او حتى تحديد المواقع الالكترونيه التي توجد فيها كتب تناسب الاطفال، ثم بعد ذلك يجب مثل ما انت تطلب بعض الامور وبعض المهام، ايضا يجب عليك ان تقدم حافز، مثلا اجراء مسابقات وحوافز وجوائز للابناء اذا انهوا مثلا كتاب، اذا قدم ملخص عن كتاب او عن فكره كتاب معين او ما الى ذلك. بعد ذلك هو سوف يتعود على قضيه القراءه، ثم تصبح العمليه جزء من تكوينه وجزء من شخصيته. صحيح. أكيد كل الشكر لك دكتور على هذه المعلومات الجميلة والمهمة حول قضيتنا لليوم، يعني قضية القراءة، ما بين يعني مؤيد وما بين رافض، ما بين مؤيد للكتاب وما بين معاصر لوسائل التكنولوجيا. شكرا لك. يعطيك ألف عافية. عودة أكيد لك دكتورة حنان مرة ثانية. يعني وسائل التكنولوجيا تدعم القراءة بشكل أو بآخر، وإن كانت يعني تهمش بعض الشيء الكتاب، لكن هي أكيد أي شيء إحنا بنبحث عنه في هذه الوسائل ما نقدر إنه إحنا نجده إلا من خلال بوابة المعرفة والقراءة. أكيد حابين أيضا نأخذ منك بعض النصائح لأهمية القراءة وتنشئة جيل يقرأ ويدرك أهمية القراءة، ونعزز هذا المفهوم أهمية الكتاب في ظل أكيد وجود وسائل التكنولوجيا.
هو طبعا انا بتفق مع دكتور ابراهيم جدا لما قال انه يجب ان احنا نشجع اولادنا على ان هم يكونوا يعني بيطلعوا على المعلومات بشكل الكتروني، صحيح. وانه بيشجع على التكنولوجيا. بتفق جدا معاه في كل الكلام اللي قاله، وبالفعل هو هدفنا في الاول وفي الاخر التثقيف المعرفي للشباب، سواء كانوا هيجيبوه من خلال الكتاب، المجله، مواقع التواصل، المواقع الاخباريه، الصحف الالكترونيه، ايا كانت الوسيله التي يستطيع منها الفرد ان هو يستقي المعلومات. ولكن هي الاشكاليه الوحيده فيما يتعلق بالتكنولوجيا ووسائل الاعلام الجديد هي ان احنا نعلم اولادنا كيفيه انتقاء المعلومات، كيفيه اختيارها، مش اي معلومه ان احنا نصدقها، صحيح. مش اي معلومه ان احنا ننساق وراها. صح. يمكن الكتاب والاشياء المطبوعه كانت بتخلو من السلبيات، كانت بتخلو من الافكار التي يعني الافكار السلبيه او الافكار الهدامه او اللي بتنشر الشائعات. الكتاب كان بيخلو تماما، لان طبعا الكاتب بيتحمل ما يكتب وهو عارف هو بيكتب في ايه وموضوع محدد، ويعني كل الاشياء بتبقى منضبطه. ايضا الصحف الورقيه والمجلات كل الاشياء اللي فيها يعني بشكل كبير جدا بتكون منضبطه. ولكن الاشكاليه الوحيده من خلال تطور التكنولوجيا هو أنه هناك انعدام لحارس البوابة. عدم وجود حراس البوابات الإعلامية اللي هم كانوا موجودين عندنا في وسائل الإعلام التقليدية من خلال طبعا البرامج والقنوات والإذاعة والصحف. طبعا حارس البوابة احنا عارفين أنه هو كان له دور كبير جدا في أنه بيفلتر الأخبار أو المعلومات، بحيث أنه بيستبعد المعلومات السلبية، المعلومات غير المؤكدة، المعلومات التي تقصدي الرقابة دكتورة حنان، رقابة أيوة. على وسائل التواصل الاجتماعي. أنا شايفة أن هي دي الأمنية الوحيدة اللي أنا بتمناها. صحيح. من خلال وسائل الإعلام الجديد، لأن الحقيقة دلوقتي وسائل الإعلام الجديد بكل ما تقدمه لنا من إيجابيات ومن معلومات ومن انفتاح، ولكنها محتاجة الضوابط إلى حد ما، بحيث إن أنا لما أدخل أدور على المعلومات أو ولادنا لما يبحثوا عن المعلومة لابد أن يكون هناك مصداقية، لابد أن يكون هناك صدق في تلك المعلومات. فلابد أن يكون هناك بشكل أو بآخر انضباط وفلترة لتلك المعلومات. مش أي معلومة إن هي تمر، أو مش أي معلومة إنها تطلع. طبعا أنا عارفة إن ده هيكون بصعب، يعني بطريقة صعبة جدا، صعب عمل كنترول عليه بشكل كبير. ولكن هي محاولات من خلال كل دولة تستطيع أن تجد لها لجنة أو تجد لها أي وسيلة معينة للمراقبة. أنا مع الآراء التي تنادي بضرورة مراقبة كل ما ينشر من خلال وسائل الإعلام. مهم جدا. أنا مع تلك الآراء. الحرية المبالغ فيها جدا هي اللي أفسدت الدول العربية. صحيح. الحرية الشديدة جدا اللي الناس كلها كانت بتنادي بيها هي دلوقتي اللي أدت إلى تراكم كل المشكلات وكل التداعيات، الثورات وكل اللي ترتب عليها في الوقت الحالي. فالتكنولوجيا لو احنا عايزين نستفيد بيها بشكل أو بآخر يبقى لابد أن يكون هناك ولو بعض الضوابط التي نستطيع من خلالها التأكد من صدقية المعلومات، ونحذف طول الوقت الأخبار يعني اللي بتشجع على الضغينة، الكراهية، العنف. ده في بعض يعني أصبح يروج إلى فكرة. يعني أنا بشوف بعض وسائل التواصل الاجتماعي يروج إلى فكرة، يعني فكرة معينة مثلا يبغوا بينشروها من خلال وسائل التواصل الاجتماعي، سواء تويتر، الانستغرام، الواتساب. من جد دكتورة يعني أتمنى تكون رسالتك وصلت من خلال حياتنا إنه يكون في رقابة على هذا الموضوع تحديدا. أتمنى ان شاء الله. اتمنى، لان طبعا خلاص احنا دلوقتي دخلنا التكنولوجيا ما نقدرش نرجع. يعني احنا خلاص احنا في وسط البحر دلوقتي، فعشان احنا في وسط البحر فيجب ان احنا نتسلح بكل الادوات اللي تخلينا ما نغرقش. يعني لابد ان احنا نكون عندنا بعض الادوات او بعض الاشياء التي نستطيع ان احنا نتخلل تلك المعلومات او تلك الموضوعات الغريبه جدا اللي احنا بنلاقيها. من حقنا على فكره، من حق كل دوله ان هي تحمي ابنائها، من حق كل دوله ان هي تسيطر على المعلومات وعلى الغزو الفكري اللي بيجي لها من كل اتجاه من العالم دلوقتي. صحيح طبعا اكيد. يعني القراءه هي بحر من المعرفه الواسع جدا، سواء عن طريق وسائل التواصل أو أيضا عن طريق الكتب. لكن زي ما حضرتك ذكرتي في بداية الحوار، الكتب مهما كان عليها يعني تدقيق أكثر وعليها محورة أو بلورة حول موضوع معين، بيكون أكيد في دور نشر كان في رقابة عليها، أكيد، وفي رقم إيداع، وفي موضوع للكتاب، وفي موافقة على
على الكتاب. فطبعا الكتاب في حد ذاته اي اب او اي انسان بيامن تماما على صحيح، الكتب، بتعطيه على بكل اعتبار- ثقه وبكل يعني اريحيه وانت أيوة. بتعطيه اذا كان لابنك تمام. او لبنتك. لكن عكس وسائل التواصل او وسائل التكنولوجيا لازم انه يكون في رقابه، او لازم انا خلينا نبداها من البيت دكتوره حنان، يكون صحيح. في رقابه داخل البيت، حتى وان كان ابننا او بنتنا بيعملوا سيرش حول موضوع معين او بيعملوا بحث معين، ليش ما انا اكون عامله هالموضوع وهالرقابه؟ اكيد كل شيء. الموبايل، المشكله في الموبايل. انا في البيت ممكن اعمل كنترول حلو جدا، لكن هو الموبايل صح. معاه بقى في كل حته. فالموبايل كل التكنولوجيا اللي موجوده في اللاب في البيت في الاجهزه اللي موجوده هي موجوده معاه على الموبايل. ضيفي لكده ان ابنائنا يمتلكوا من التكنولوجيا اكتر من اللي احنا نعرفها. البحر الواسع فهي دي المشكله. الى فين حيودينا. اكيد كل شكر لك صحيح. دكتوره هذا دور حنان. الاسره دكتوره، المفروض أيوة انه طبعاً. هي يعني مثل ما تفضلتي انه هي الاساس، صح. هي ممكن توجه اطفالهم فين الصح وفين الخطا، وانه طبعاً. هي فعلا البداية. لا يسيء استخدام التكنولوجيا. احنا أو نعلمهم وسائل حلو التواصل. جدا ونربيهم حلو جدا ونزرع بداخلهم كل القيم الدينيه والايجابيه، وفي الاخر نسيبهم بقى. اكيد بالتاكيد. يختاروا. اشكرك دكتوره حنان لك. احمد سليم، استاذ الاعلام بجامعه الملك سعود، شكرا جزيلا لك. شكرا لك. يعطيك وايضا العافية. نوجه شكر لدكتوره ازدهار اللي شاركتنا ايضا في هذا الموضوع، دكتوره ازدهار منصور محمد جمال الحريري، استاذ مساعد بجامعه الدمام قسم اللغه الانجليزيه ورئيس الجمعيه السعوديه للقراءه. وايضا نشكر الدكتور ابراهيم الداوود اللي شاركنا في هذا الموضوع اللي مره مهم، اللي سلطنا الضوء فيه عن الثوره المعلوماتيه وعصر التكنولوجيا واثارها السلبيه على القراءه. شكرا جزيلا لكم مشاهدينا، اتمنى تكونوا استمتعتم معنا. سيتجدد لقائي معكم في يوم جديد وحلقه جديده من حياتنا. شكرا لكم والى اللقاء. اكيد، ومن هنا الى ان نلقاكم الاسبوع القادم، نترككم في حفظ الله ورعايته. مع السلامه.